صباحو سناب، كيفكن؟ ان شاء الله تكونوا تمام. خلوني احكيكم عن المصيبة اللي انا فيها، وهي عن جد يعني مصيبة، اللي هي انه انا ماني جايبة معي ثياب شتوية في امستردام. يعني انا جايبة معي ثياب شتوية اللي هن مثلا هي، هلا هي اللي لبستها، oh my God لا رح ينطبش، رح ارجع افتح لحتى تشوفوا. هلا انا ثياب الشتوية جايبتهم معي هن مش شتوية للشتويه القاسية، يعني مثلا ليكو هي، عرفتوا؟ فانا جايبه معي شيء مثلا خريف. هلا هو هذا خريف بامستردام، بس يعني ما توقعت الخريف عندهم يكون كتير برد، يعني هذا ابرد من طقس تركيا صراحة، يعني ماني متعوده على هيك جو بارد انا لهالدرجة. شو؟ عم شوف طقس، طقس خرج رقص، يعني عم اقول لك انا خرج دبك كمان. ف لابسه هاد مع هذا ال shoes، لابسه هذا ال tight، انا بقول له tight. لا لا حلبس جاكيت فوقهم. لابسه هذا ال tight تحته كولون مع جراب، ولابسه هاي تسكر لي رقبتي، وهلا رح البس فوقهم جاكيت طويل. هلا فرجيكم هذا الجاكيت كثير هيك شغل مافيات. خلوني اورجيكم الجاكيت تبعيتي. هلا انا هذا بحبه، بدفيني كثير. ليش؟ لانه طويل. طبعا بروجيه اجى لعنا بانه نحن انجلقنا، عرفتوا طولنا كثير. بحب جوجو كيف عم تستخدم السناب مراية. هلا انا شو بعمل هون؟ مبينة بطني، فهي بنزلها هيك جو القرباط، عرفتوا؟ بس طبعا هي ما راح تبين. رح سكر هذا السحاب، السحاب رح سكر هذا الزر. حبيبي شو مشان؟ هلا هي انا ما عرفاني كيف صراحة. بعد شوي هي بعرف انها بتنشلح لورا، بس انا عملتها هيك. كارولين ما تطلعي هيك، شو لابسه؟ وين هي القبوعه؟ المهم هذا هو style اليوم، كثير قرباطي منوري لانه 1 2 3. مريانا يا حياتي، 2 3 1، مريانا احلى واحد. بس لا انا شوف هذا شو بدي اعمل. شو بك؟ حالي والله. طبعا عندنا روجيه، تفضل روجيه على الساحة. بحب اسمي ينحط هون. ماشي. Hi guys. روجيه ورجيهم، ورجيهم ال outfit. اشلح بدي اشلح الجاكيت يعني، بس بدك خليش تشلح الجاكيت، ورجيهم ال outfit وخلص. هيك شيء خريفي. خريفي؟ خريفي على الله، الدنيا خريفي. عن جد شو خلص انا هبوط. شبك؟ لك والله ما بتعرف، ما بتعرف، انا بقول لك تابع بس make me بتورجي outfit يعني اديداس هيك يعني. هيك هيكي مثلك هيك. الميني خلص هيك. طبيت الاصفر هم مدفيني وما مبين. ما فيني اخذ معي ضل انا لا بهمني يعني حديث الجاهلية على سناب شات. انا جبت الشنطة اللي اجيب الريحة معي. انا منتهية. كثير ثياب. رح اعمل، رح احمل هيدي ال bag اللي دبقانتها هون لانه ما جبت معي كثير شنط عشان ما حدا يسرقني. قولوا لي سلامتك. صغار مكبرة. ايه قولوا لي سلامتك. سلامتك. لانه انت لو حاملين لك منتهية على الاخر. بعرف لو يلا bye bye. يعني مو طبيعي الالوان قد ايه حلوة، شو هاد؟ ليكو الوان السما مع الشجر، حبيت. بدنا ناخذ صورة هون انا وجوجو عن حسن نية، فروجيه وكارولين بيشغلوا السيارة وبيتركونا وبيروحوا، بس انه I don't care. بتعرفي ليه؟ انه ليك نحن وين؟ يعني باحضان الطبيعة. يلا صوريني. تعال حبيبي، لك اقطع لك بالناقص، لك اذا بيرجعوا اصلا هن ما بيتعي على الشمس بدي صورك. لا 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 الشمس. يلا تعي. هم طبعا رجعوا اخذونا مثل الشاطرين. مثل شو؟ مثل الشاطرين. لو لكن ماني جوعان كنت جيتي لهون مشي. يا بيا السيارة شو قديمة، آخر مرة شفتها بسوريا هي هذا الموديل، يعني هيك ال hatchback. Oh my God. المهم جينا بدنا نفطر على كلام روجيه انه هو جايبنا على مطعم فيه بقر. شو؟ باكل هوا. هلا هذا مبدئيا فطور هولندي، تمام؟ اول مرة بنجرب الفطور الهولندي، طبعا احنا كل وقتنا ما عم نفطر، يعني بنفطر توست، بنفطر كذا، عرفتوا؟ فهلا جايين، حسيت حالي دخلت بشخصيته. انا في تليفون. المهم الهوا مو طبيعي. هاي كارولين وجوجو هنيك. والاجواء شاعرية، بس برد بوظ بوظ برد بوظ، يبغالكم تلبسوا 700 ألف طاق. قول. What's going on؟ What's going on؟ شو يعني؟ وا وا وا. يعني انت ما عم شيء. ولا انه انا عايش ما I don't care. طيب اسمعي، شو يعني هي بالانجليزي؟ هواوي. شو هواوي؟ هواوي تليفون هواوي. لا هواوي. هواوي. شو هواوي بالانجليزي؟ How are you؟ لا. ايه. خيي انت جاي على هولندا تقعد تعمل تليفونات؟ هوا. هواوي. ايه. يعني كيف حال، كيف هي بتيجي بالمعنى كيف حالنا، بس هي انه كيفك انت. والله انا I don't care على السيارة. اكيد الو معلم. نلعب. ايه تعالوا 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 نلعب. قلت لا لا بدنا نروح نحلب البقرة، امشي امشي امشي. قالنا نلعب. ادب اخلاق تقل. يستر انزل يقطع عمر عدوك يا زلمة، بقرة هولندي والبقرة وايدي انكسرت. لا بس شو هاد؟ ليكو ليكو لوحة، لوحة كأنه وراي. خلص اللوحة كلها. لك فشلتي. لك انت احلى. لك انت خضرة وصفرة. ولك انت شو؟ حماتي لما انت عامله خلط بين الامريكان والعرب. اسمعي، انت عم تحط ملكة جمال بنص جيبك. انت عامله مو عامله اصلا، انت الجمال كله، يعني انت مالك عامله لك اي جمال؟ انت الجمال بينتهي قدامك. انت اصلا.